غير معلقه ديال النشا او معلقه ديال القهوة غتخلي الجسم ديالك يشعل بالبيوضه والنقاوه من اول استعمال. هاد الوصفة ناجحة 100% والنتيجة قدام عينيكم في la vidéo. هاد الوصفة كتبيض من اول استعمال، كتحيد الكحوليه ديال الجسم كامل، الكحوليه ديال المناطق الحساسة، وكتحيد حتى les traces ديال الشمس ديال الصنداله اللي كتكون في اليدين ولا في الرجلين. هاد الوصفة البنات ساهله ما فايتاش حتى 3 دراهم. ما تنساش like والاشتراك في القناة باش يوصلك الجديد ديال الوصفات. الوصفة البنات راه ساهله وبسيطة واقتصادية، المكونات ديالها في البيت ديالك. حيدي العكز ونوضي ديريها معايا. هاد الوصفة غنحتاجو فيها اصفر بيضة فقط، ما غنحتاج الابيض ديال البيض، غنستعمل غير الاصفر ديال البيض، والابيض ديال البيض غنحتاجوه نطيبوه ولا نديرو به شي وصفه اخرى. وغنزيد معلقه ديال النشا، الا ما عندكش النشا ديري معلقه ديال الدقيق الابيض ولا الدقيق force اللي هو كاين في اي بيت. يعني هاد الوصفة هذه راه ما كايناش شي وصفه اسهل منها وما كايناش شي وصفه انجح منها. راه الوصفة البنات قدام عينيكم، غنشارك معكم طريقه التحضير ديالها، نشارك معكم كلشي ان شاء الله وتشوفوا النتيجة قدام عينيكم. غنزيد معلقه صغيرة ديال القهوة سريعة الذوبان اللي ممكن تعوضوها البنات بالكاكاو، الكاكاو المر حتى هو زوين في الوصفة ديالنا. غندير معلقه صغيرة. يعني يا البنات الا ما عندكمش هكا القرعة خذوا غير sachet صغيرة ديال درهم، والوصفه كطيح عليك غير ب2 دراهم، البيضة بدرهم وال sachet القهوة بدرهم، وديري ليا الوصفة وتبرعي ليا بالنقاوه والبيوضه، والنتيجة البنات راه خيال قسما بالله الا ناجحة 100%، وصدمتني النتيجة ديالها ما توقعتهاش. غنخلط هاد المكونات مزيان البنات. راه كتشوفوا انا الخليط شوية ثقيل، غادي نزيد عليه واحد المكون اللي غادي يجريها ليا. هاد المكون هو ماء الورد، ماء الورد اللي داير 3 4 دراهم وقيله القرعة صغيرة. ممكن تعوضيه بالخل، عوض ماء ورد ممكن ديري الخل. الا عندك حساسية ديري غير الماء عادي، ماء عادي من الصنبور. انا كتعجبني ندير فيها الماء ورد، كتعطي واحد الريحة زوينة في الجسم. يعني ما هذا الماء ورد كيحيد الريحة ديال البيض. غادي ندير غير القياس اللي غيخلط ليا الوصفة. انا راه كنصور لكم باليد وكنخلط بيد. المهم هو الوصفة، المهم هو نتهلاو في ريوسنا. هاد الوصفة البنات كتحيد حتى دوك القشور، كدير تقشير الجسم، دوك القشوره اللي كيكونوا في الرجلين وفي اليدين، والكحوليه اللي كتكون في الركابي وفي الرجلين، في les traces الصنداله، في العنق. هاد الوصفة هادي ديروها لجسمكم كامل. خلطوا المكونات مزيان البنات، ضروري تخلطوها، خلطوها مزيان. وراه هاد الوصفة صالحه للبشره، صالحه للوجه. بماء الورد نعم اكيد انها صالحه للوجه، لان البيض راه زوين للبشره، اللي عنده حساسية من البيض ما يديروش، ولكن هاد الوصفة هادي صالحه حتى للوجه. يعني هاد الوصفة ديريها من راسك حتى لرجليك. خلطوا مزيان هادوك المكونات، لان القهوة كيبقاو التكتلات ديالها، وبالتالي لابد اننا نخلطوها مزيان. ممكن تضيفوا في عوض الحليب، عوض الماء ممكن ديروا الحليب البنات كذلك، لان الحليب مبيض طبيعي حتى هو كيبيض. كتجي الخلطة بحال هكا البنات، شوفوا كي كتجي جارية وريحتها البنات راه ما فيش الريحة ديال البيض بزاف. جربوها وردوا عليا الخبار، لان داك ما ورد كيحيد ليها الزفوريه ديال البيض. غنمروا مباشرة للطريقة ديال الاستعمال ديالها واللحظة الحاسمة. انا هذه هي اللحظة اللي كنتسنى الصراحة، كتعجبني فاش كنطبق شي وصفه وكتنجح وكتعطيني النتيجة. والله العظيم الا كنفرح بزاف ملي كنشاركها معكم. انا غادي ندير الوصفة البنات غير بيديا، راه كيعجبني ندير الوصفات بيديا بلا داك بلا ليكات وداك الشيء، ما كنحكمش وما كنبردش خاطري. كناخذ البنات هذيك الوصفة غنديرها لرجليا كاملين. انا غادي نديرها حتى الركابيه، حاليا ما نقدرش نصور لكم حد الركابيه، يعني صورت لكم غير لتحت البلاصة كاع اللي فيها الكحوليه، اللي شاده فيها الشمس، البلاصة المقشره، البلاصة الزرقاء ديريها فيها. راه والله العظيم الا كتعطي نتيجة زوينة بزاف. نتوما كتماصيو وكتدلكو وكتبقاو ديروا حتى دوك البلاصة اللي كيكونوا فوق الصباع راه كتكون كحلة ديك البلاصة بالشمس، ديروها فيهم حتى هي كذلك. ركابيكم اي بلاصة ديروها للجسم ديالكم كامل. بدون استثناء. غنبقى نديرها انا جسمي كامل، هانتوما تشوفوا معايا حتى تنشف، عاد غاوتاني تشوفوا النتيجة كي دايرة. تبريمه بلا حنة بلا حتى شي حاجة، ممكن ديروا لها الخل البنات حتى الخل كيبيض، ولا الحليب، ولا غير الماء عادي، ولا ما ورد. هادو هما الخيارات اللي عندكم، وساهله راه ما فايتش 4 دراهم، ما فايتش 3 دراهم. وغالبا هاد المكونات كلها راه كاينه في اي بيت، يعني ما كايناش شي حاجة اللي غالية ولا شي حاجة اللي صعيبة. راه حيدوا غير العكز البنات وتهلاو في ريوسكم. هاد الوصفة صراحة حتى اللي يدينا البنات، اللي يديها طاو بالشقه وتشوطوا بالعافية بحال يديا انا صراحة، راه تضربوا بزاف بالعافية والبوطه والشقه وداكشي ديال الدار والماعن، ولكن واخا هكاك راه ضروري نديروا واحد الساعة نتهلاو فيها، نتهلاو في ريوسنا البنات. راه ما تخلعوا ما والو، راه هذه غير انا، ما تخافوش. ها انتم شفتوا درتها حتى ليديا البنات، طلعوها كامل. المهم البلاصة كاع اللي كتحشمك وكتحشمي انك توريها لعباد الله، طلصيها ليها وعلى ضمانتي البنات. والله العظيم الا نتيجة زوينة بزاف. خليوها حتى كتنشف، راه كنحس بها دابا نشفات، شفتوها راه بحال كتكمش، كتحسوا بالجلد ديالكم تجبد. وديك الساعة البنات راكم للخدمة. شوفوا النتيجة ما شاء الله، البيوضيه من اول استعمال. والله الا كنحك حتى طاحوا ليا دراعي، وحق الله سير امير سير فيها تبارك الله، شاده مزيان وكتحيد حتى كدير تقشير، كتحيد داك الجلد الميت اللي كيكون في الجسم. ماشي مشكل، خذوا وقتكم بالخاطر حتى تدلكوها على خاطركم، ولكن راه النتيجة هي الاساس، النتيجة هي المهمة. شوفوا لنا داكشي كيطيح، شوفوا داكشي اللي كيطيح كامل، دوك الاوساخ، داكشي ديال الوصفة متراكم مع الاوساخ، مع داك الجلد الميت. شوفوا البيوضيه البنات، شوفوا البيوضيه من اول استعمال. راه ميمكنش هاد الوصفة هادي حبيتها من اول استعمال والله العظيم، وقلت نجربها معاكم ونشاركها معاكم حتى نتوما باش ديروها. بالنسبة للبنات المقبلات على الزواج، البنات اللي عندهم العرس، البنات اللي عندها مناسبة، البنات اللي عندها الخطوبة في الصيف، ان شاء الله الله يكمل عليكم كاملين البنات. تهلاو في ريوسكم، ديروا وصفات ناجحة، تهلاو في ريوسكم باش ان شاء الله الحاجة اللي لبستوها تبانوا باللارات، تبانوا جميلات، تبانوا نتوما اجمل الجميلات في وسط الحضور. انا راه كندلك حتى طاحوا ليا كتاف البنات كما عملت، ولكن النتيجة البنات شوفوا النتيجة قدام عينيكم، النتيجة راه واعرة بزاف والله العظيم. الا غير جربوها البنات على ضمانتي راه زوينة، ما تندموش عليها، جربوها وتمتعوا ليا بالبياض. شوفوا كنوريكم دوك الشيء اللي كيطيح كامل. هاد الوصفة غادي نبقى نديرها ديما الصراحة، نبقى دائما نديرها، بالاخص الا كانت شي خرجه ولا شي مناسبة على غفلة، وما راه دغيا كتشفى البنات، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت. عافاكم البنات الا عجبكم la vidéo ديروا like la vidéo باش يوصلكم الجديد ديال الوصفات.